السلام عليكم، يسعد صباحكم، يسعد مساكم، وين ما كنتوا امتى ما كنتوا عم تشوفوا هذا الفيديو بكل الاوقات. راح نكمل بموضوع الرخص، رخص القيادة للسيارات والباصات والشاحنات. خلوكم معنا لنشوف هذا الفيديو على اين الرخصة لنحكي. السلام عليكم. موضوعنا اليوم هو عن الرخصة البي. الرخصة البي اللي هي خاصة بباصات مدارس الأطفال، قيادة باصات مدارس الأطفال الكبيرة، مو الصغيرة. في باصات صغيرة تقريبا 20 راكب، وفي باصات كبيرة حوالي 45 شخص بتسع. هذول لهم رخصة معينة، هي فئة بي. طبعا انت اذا طلعت الرخصة الفئة بي بامكانك تسوق الباصات الصغيرة، بامكانك تسوق السيارات، بامكانك تشتغل فيها على الشاحنات الصغيرة، لانه الشاحنات الفئة تبعيتها ذي، السيارات الصغيرة الفئة تبعيتها جي. فالرخصة البي هذه هي أكبر، الفئة الرخصة بي هي أكبر من الدي أو البي أو الإف، الدي أو الجي أو الإف، فبتجي أكبر. بس عندك الفئة الأي، الفئة الأي هي أكبر من الفئة بي، لأنه هذيك خاصة بقيادة التركات أو الشاحنات بالعربي الكبيرة، اللي طولها بيجي حوالي 14 15 متر. هذيك الفئة الأي حكيت عنها بالفيديو السابق. بس الفئة البي هذه خاصة بباصات المدارس. هلا انت في حال عندك الرخصة الاي بامكانك تسوق باص المدرسة بي، هذا بالفئة البي، بس في اختبار نظري لازم تعيده من اول وجديد. لو عندك الرخصة الاي في اختبار نظري واختبار معين، لانه انت عم بطلع معك طلاب مدارس واطفال صغار، فهدول لهم غير قواعد بالاختبار وبالفحص تبعهم. لازم ضروري تعيد الاختبار النظري، بس ما في يعني داعي انه تطلع على باص المدرسة وتعيد الاختبار، لا، عيد بس الامتحان. هو عبارة عن اختبار على الكمبيوتر، اسئلة وقواعد، وبعدين تعمل اختبار عملي على الباص تطلع. هلا انا رايح اكمل الفيديو الباص شلون عم بيعمل الاختبار، ورايح اشرح لكم شوي عن القواعد اثناء فحص الباص، اختبار قيادة الباص تبع المدارس. رايح انزلكم شوي عن القواعد وبعض الاسئلة اللي خاصة بباصات المدارس. الاسئلة والاختبارات تبعيتها هذه خاصة بس بباص المدارس والاطفال، بتختلف عن اسئلة الشاحنات او التركات، بتختلف عن اسئلة السيارات الصغيرة. قلت لكم لانه فيها عم بطلع معك انت اطفال، طلاب مدارس اطفال، احيانا بطلع معك اولاد عمرهم 5 سنين و4 سنين تبعت الروضة. ما هون الولد بس صار عمره 4 سنين بياخذوه بحطوه بالروضة بالمدرسة، وبضل بقى ال4 سنين و5 سنين ب6 سنين بصير بالصف الأول، يعني سنتين روضة تدريب مثل حضانة. فهذول بروحوا بوصلوهم بالباصات وبجيبوهم لقدام بيوتهم بالباصات كمان. في حسب الأماكن والمسافة معينة، مثلا إنه إذا يكون بيتك بعيد عن المدرسة حوالي 800 متر أقل شي، ويكون ما هو أكثر من 3-4 كيلو بعيد عن المدرسة ليحطوا لك باص. وإن شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا تنسونا باللايكات والدعم تبعكم مشان استمر معكم بالمزيد. خلوكم معنا هلا نشوف الباص شلون عم بيعمل اختبار. هذا هو باص المدرسة الكبير اللي أنا عم بحكي عليه. في طبعا باص الأصغر منه، هذاك بسع حوالي 20 طالب، لأن بيجي تقريبا قد نص هذا مسافته. بس هذا الباص الكبير هذا بسع تقريبا حوالي 40 طالب، يعني 40 ولد من المدارس. هلا حنا هذول الكراسي بيجي على الجهتين،
على اليمين كرسيين مقعد مزدوج طالبين، وعلى اليسار كمان مقعد مزدوج كرسيين، فبسع حوالي 40 طالب يعني هذا. طبعا الباص الصغير هذاك رخصته هي اسمها اي، هذا رخصته بي، تختلف التسمية لأنه هذاك أصغر، الرخصة تبعيته أصغر. يعني اللي بطلع الرخصة الإيه بسوق باصات المدارس الصغيرة، ما بصير يسوق الباصات هاي الكبيرة. طبعا هي بالسوقة بس بحال وحدة، إذا كان عندك الرخصة البي أو الرخصة الأي. الرخصة الأي اللي هي خاصة بقيادة التركات أو الشاحنات بالعربي، هذيك الرخصة الأي مسموح لك تسوق الباصات هدول، بس بشرط إنك تعيد الامتحان النظري. الامتحان النظري اللي هو خاص بالقواعد المرور، مو الإشارات، في الإشارات مختلف عن القواعد. الامتحان النظري اللي خاص بقواعد المرور لباصات طلاب المدارس، طبعا هذا في لهم أسئلة خاصة، لأنه مثل ما حكيت أنا من قبل معهم طلاب مدارس، ويعني إنه بعتبروهم أطفال، يعني حياتهم معرضة للخطر، فهذول في لهم إشارات وأسئلة معينة. وبالنسبة للباصات هذه يعني كان إذا وقف الباص بده ينزل طلاب، ومجرد ما يوقف بفتح الباب، في عنده إشارة ستوب جنب السائق بتنفتح ستوب، وفي سيخ قدام الباص بنفتح تقريبا طوله على عرض الباص، طوله هو بنفتح لقدام، مشان إذا أجا ولد بده يرقد يقطع من قدام الباص ما بحسن بقطع، لأنه في حديدة هي طولها تقريبا 2 متر بعرض الباص، فما بحسن الولد بقطع من قدام الباص، بضل واقف على الرصيف مشان ما يقطع من قدام الباص، لأنه ما ببين على السائق. بس هيك إذا حاول يبعد لقدام 3-4 متر بيشوف السائق ما بمشي. وهذا الباص في حال إذا وقف ينزل الطلاب مثل ما قلت لكم، وبس اشتغلت الإشارات هذه، أي سيارة بتكون معدية بالطريق لازم توقف، ما بصير تمشي من جنبه، لازم توقف وراه بعيد عنه شي 3 متر، أو إذا كنت جاي مقابله بتوقف بعيد عنه شي 3 متر، لأنه فيها مخالفة تقريبا حوالي $2000 ونقط. يعني إذا بتعدي دورية مرور وبتشوفك فيها مخالفة ونقط. طيب هلأ شايفين انتو هون العمود اللي عند الشعلة هاي اللي بتتحرك، هون في عمود، هون وقت الاختبار الباص ممنوع يعدي لقدام، يروح يعني يقطع المسافة لقدامه. هلا انتو بتشوفوها هيك بتفكروا انه هو يقطع، بس هو لا، لسه بعيد، في تقريبا حوالي 2 متر قدامه او اقل يعني، بس ما بتتجاوز 2 متر بينه وبين العمود هذا، مشان يظل معه مسافة انه يقرب ويعدل الباص ويرجع. مجرد ما قطع الباص وطلع لبعده، بهالحالة هون برجع بعيد الاختبار. هلا هو هذه بس عملية الصف هون، انه كيف يصف ويرجع لورا. طبعا طلع معه هو اختبار على الطريق وعلى الهواي حوالي 20 دقيقة، بس نحن ممنوع نطلع نمشي وراه ونصوره على الطريق، ممنوع مشان الحوادث بقولك. بس هون انا واقف عم بصوره هون بالبرك، انه صفيت كيف برجع، بده يرجع يصف السيارة الباص هون بين العواميد هذول 3 عواميد، من على اليمين 3 على اليسار وواحد بالنص من ورا. هلا هو بيحق له كل شوي ينزل ويطلع ورا، لانه طبعا ما بيشوف بالمرايا ورا، يعني مسموح له انه ينزل يوقف الباص وينزل يطلع ورا شاط في مسافة ويرجع يطلع. بس هو معه وقت على كل حال، يعني معه 10 دقايق المدة، ممكن يتجاوز له بدقيقتين 3 مو مشكلة، يعني بتساهلوا فيها. مشان هيك في معه يعني مجال انه يرجع ينزل ويطلع وراه ويرجع يطلع. وانتو بتشوفوه انه عم بنزل من طرف اليمين وبطلع، بس هو الدركسيون على طرف اليسار ما على طرف اليمين. الباصات نحن هون عنا بكندا كلها دركسيون على اليسار، لانه الطلاب بنزلوا بطلعوا من على اليمين، فالباب بكون على اليمين، ما هو مثل مثلا بريطانيا دركسيوناتها بالعكس. لا، هون نحن عنا الدركسيونات كلها على اليسار، والابواب من على اليمين بنزلوا بطلعوا.
بس باصات المدارس هذول السائق ما عنده باب يفتحه ويسكره، فبنزل وبطلع من الباب القدام تبع الطلاب، بينزل وبيطلع منه على يساره. هون ما في باب، هذا مسكر كله، ما بحسن بفتحه وبنزل وبطلع من هون. فمشان هيك بتشوفوه بنزل وبطلع من على اليمين ما بطلع من على اليسار. طبعا هو قبل ما يطلع اختبار الطريق او حتى او يعمل اختبار هذا عملت الريفيرس انه يصف لورا، في عنده اختبار عملي، شرح عملي. الشرح هذا بيكون مثلا على ازاز السيارة والمرايا وعلى التدفئة وعلى المساحات انه الشغالات لا، وبالاخص على اشارة الستوب اللي جنب السائق اللي بيستخدمه وقت اللي بده يوقف وينزل ويطالع الطلاب. اشارة الستوب هذه طبعا مثل ما قلت لكم، هي اشارة الستوب مجرد ما يوقف يفتح الباب شغل اشارة الستوب، وفي حديدة قدامه بتفتح هيك تقريبا حوالي مترين على عرض الباص، وفي أضوية ورا، أضوية حمر، ستوبات خلف الباص بشحلوا وبطفوا انه هذا واقف ينزل طلاب، فلازم العالم توقف. اذا ما شغل الستوب، اذا ما فتح اشارة الستوب اللي عنده، ما بيشتغلوا الأضوية هذول والعالم ما بتوقف. فأي مشكلة بتصير أو أي حادث بصير بكون الغلط هو على السائق، ماله على السيارة اللي ماشية. السيارة الماشية ما هو فاتح إشارة الستوب، بفكروا إنه واقف عادي يعني ما عم بنزل وطالع ركاب. بس في حال فتح إشارة الستوب معناته لازم يوقف السيارة المعدية. هاي يعني من ضمن الأسئلة والاختبارات الشرح العملي اللي بيعملها قبل ما يطلع على الطريق يعمل فحص القيادة للباص. هذا الموقع هون بيعملوا فيه اختبارات الباصات الكبيرة، السيارات الكبيرة أو الباصات الصغيرة، يعني جميع الرخص من عدا الرخص الصغيرة تبع السيارات الصغيرة اللي هي الفئة الجي والجي 1 والجي 2. هذول هون ما بيعملوا الامتحانات بهالمركز هذا أو المراكز الكبيرة هذه. هاي المواقع خاصة فقط للسيارات والشاحنات الكبار. مثل ما شايفين هلا هو وقف ونزل يطلع وراه، لسه المسافة فيه تقريبا متر، فطلع يرجع الباص لأنه المسافة المسموحة هي إنه أكتر شي لازم تكون بعيد عنه من 50 ل60 سنتي. قرب لعنده حتى سنتي تروك مو مشكلة، بس المهم ما تلمس فيه. وقت اللي بتطلع بترجع تعيف 50 60 سنتي 10 سنتي مو مهم، بس نزلت طلعت المسافة خلص تمام هيك أقل من 60 سنتي بتقول له أنا خلص خلصت ستوب فينيش، هو بطلع معك وهيك بكون انتهى الامتحان ونجحت. هلا هون هو نزل يقيسها يعني تقديرا بإجره هيك إنه كم سنتي، لسه بعيدة، فطلع مشان يرجع يرجع الباص كمان شوي لأنه مسمح له يقرب يعني ينزل ويطلع قد ما بده. المهم ما يعدي 10 دقايق أو 12 دقيقة اللي معه هو المدة بس. هو الشاب نجح يعني اتأخر فيه لأنه سواقته صعبة. هلا هو طول 10 دقايق تقريبا وربع دقيقة الوقت، بس يعني نجح
إن شاء الله ألف مبروك وعقبالكم.